كيما الجمهور عادل عندك بزاف ما جيت. والله غير يطيب كل سمانه راني هنا. وسوقهم مليح لهنا. ça va الحمد لله، خير من اللي كنا. خير من يكون منظم. كانوا يحاوزونا شغل تاعنا هذا ça va. سوق العصافير الحراش في يوم الجمعة 18 نوفمبر 2022. سلعة صحيحة، ما هي مريضة ما والو. numéro téléphone؟ 045. باقي 3 أسابيع. سوق العصافير الحراش من أحسن الأسواق في الجزائر. الفيديو تاع اليوم راح تشوفوا معنا أنواع مختلفة من العصافير مع أرقام الهواتف. تنساوش تبارطاجوا معنا الفيديو باش تعمل فائدة ومشاهدة ممتعة للجميع. حبيبي طيب او مهدي. هذا حبيبي طيب، ان شاء الله ربي يوفقه ان شاء الله. لا بزاف ما درناش les vidéos في السوق. ولا سوق الحراش خاوتي كيما راك تشوفوا الله يبارك، بدلوا بلاصة وراه يبان منظم ما شاء الله. تبعوا معنا الفيديو حتى الاخير وما تنساوش تبارطاجوا الفيديو باش يلحق للناس كاع وتعب الفائدة. رانا مع التاجر الاول، شحال تحسب فيهم فوق؟ عطاونا 14 مليون. الله يبارك فيك. هادو بين زوج les mâles. لا لا la femelle هادي وال mâle اللي مليح واجدين، des fois يكونوا foncés. بصح femelle. ما شاء الله. شحال تبيعهم بالحبه؟ بالحبه 800 كوبل 1600 ان شاء الله. ما شاء الله. تعال ال mâle هو يغني adulte و la femelle واجدة وريش ديالهم complet. خاوتي هذه ال page تاع خونا اللي حاب يتواصل معاه ولا يحب يدريسي، هو على كل حال يدريسي اليويو، يدريسي هادو صغار، كي واحد يحب يدريسي عنده ولا يشري عليه هذه la page تاعو. الله يحفظك بارك الله. لا مزيان. حسن شحال؟ 600,000 600,000 الحبة. 600,000 مربيين femelle. لا هنا لا هنا شحال فوق؟ هذاك اللي داروا 250 c'est femelle، راه عليه اسمه تاع l'Afrique. هذاك واسمها passeur du nord femelle عندها 14 شهر نبيع فيها 400,000، وهذا كان يدير 100,000. هذاك والله ما على بالي شغل les rossignol ما فهمتش. وهذوما les canaris عندي femelle مقرينه هذيك خادمه 3 سنين تباطاي 800,000، خادمه 3 سنين. هذوما السلعة تاعك ولا كاين؟ هذه شحال numéro téléphone؟ 0773 93 22 35. الله يحفظك بارك الله فيك. ولا هنا فما انا عندي 4.5 راهي 4.5 خلوي جديد عنده 10 ايام. ما شاء الله. والكناري هذاك؟ كناري تاع صح. اصبر ديروا له فيديو. اعطيني numéro téléphone. 0662 34 07 07. الله يحفظك. بسم الله ما شاء الله. كاين mosaïque ال bague 2022 وال bleu récessif، كاينه couple ال mâle واجد 2020 وال femelle 2021. ما شاء الله. شحال تحسب فيه خو؟ مليون ال couple. مليون ال couple. numéro téléphone؟ 07 74 61 11 16. الله يحفظك بارك الله فيك. عليكم السلام. وين باش تجي؟ 70000 بيريش. مرحبا بك. الله يحفظك. 70000 بيريش 70000. 70 بيريش. زيوروش اي بي مخلط. او الهوغومورو. هوغومورو. وحدهم دبروا راسك، دير واحد numéro، دير numéro معاه، دير numéro تاعك، روح ديرو معليش. ديرو ساك، ديرو numéro téléphone تاع هادو؟ 05 50 32 52 02. الله يسلمك. وهذا ال numéro تاعهم؟ 05 51. 22 44 12. سيسكو لي في. وروحوا مرحبا بكم. كناري موزايك كيف كيف العادة، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. الله يدير. 800 الكوبلا، 400 الواحد. 800 كوبلا، 400. numéro téléphone؟ 05 61 70 99 80. الله يحفظك، بارك الله فيك، ربي يجيب السوق ان شاء الله. ما شاء الله يخدم الدواء على كل حال. خاوتنا اللي يخصو الدواء ولا راه عنده، وزيد الله يبارك يعرف الامور تاع الامراض والاخر، تعيطوا له. دوك نمد لكم numéro téléphone وعيطوا له. وعنده الكناري لهنايا، الكناري شحال راهو يدير؟ 250 l'ordinaire. 250. وال satiné 600. ولا هنا؟ شحال boîte؟ كاين deux femelles satinée، trois femelles. هذه satinée واختها satinée، وهذه satinée تبان mâle، والدين كاع العام اللي فات. هادو طابله وحده كاع عبد الحميد ولا؟ لا، مع عبد الحميد بصح ماشي. Numéro كل واحد وحده. تاع les canaris هادو numéro شحال؟ 05 52 21 34 21. عبد الحميد اعطيني ال numéro الله يحفظك. Numéro. 05 41 58 17 95. الله يحفظك، بارك الله فيك. كاش مشكل عيطوا له، كاش مشكل تاع مرض ولا حاجة ويسلككم ان شاء الله، وعنده دواوات، عنده كلش. ما شاء الله، الله يبارك خير. شحال تحسب فيها خويا؟ 400 وكاين 500. Les femelles bronzées و rouges وال satiné 400. ما شاء الله. Numéro، ما شاء الله. Numéro téléphone؟ 07 84 48 87 25. الله يحفظك، بارك الله فيك، ربي يجيب السوق ان شاء الله. تعادل طيب جيد. ايه خص معايا، دير الميكرو، اسمع، دير الميكرو بالميكرو. دير هكذا عادل. واش الطيب؟ طيب تسمى داير اسمه هنايا الاشهار. واش كيف الجمهور عادل؟ هذيك بزاف ما جيت. والله غير يطيب كل سمانه راني هنا. وسوقهم مليح لهنا. Ça va الحمد لله، خير من اللي كنا. خير من اللي كنا، منظم ما طيب كانوا يحاوزونا شغل تاعنا. لا ça va ça va طيب. الله يبارك، والله الحمد لله. واش نبيعوا لك طيب؟ صورني ولا نبيع لك؟ نصورك ونزيد نمشيو. يا احمد واش قلت لك؟ ان شاء الله. هذا لا قلت له والله غير هذا فيهم 500 طيب. 500 الحبة. 500 الحبة، كاين زوج كوبلات. الله يبارك. perlé ولا والحبشي. الحبشي. والمقنين هذا؟ هذا sauvage سوموني 7.5. الله يبارك. التحتاني؟ التحتاني تاع العام عطوني 1,050,000. وهذا؟ هذيك femelle دير 700، هي دير 700. ما شاء الله. وهذا؟ هذيك femelle 600. هذا؟ Femelle 700. سيرة موزمبيق 3.5 سمونه. لاباس طيب، توحشناك. انا جينا يا اخو. والكناري؟ الكناري بعت ب5.5 موزايك. الله يبارك. هذوك الالبينو؟ هذوك والدين سموني 24. الله يبارك، تاع خدمة هذه. هم والدين. بزاف. ام والدين فروخه؟ لا، ام والدين البيض. طيب البيض فيهم بالبيض تاعهم. الله يبارك. اللي يحوس يخدم. ايه هام لك صورهم طيب. الله يبارك. ولا هنا ال perche؟ Perche تاع رضوان يحسب فيه 60,000. 60,000 ما شاء الله. Ça va طيب. والله الحمد لله. عطيني ال numéro عاد. Marquez 05 54 39 44 52. والكابوني وين راه عاد؟ الكابوني عندي في الحانوت. عندك؟ ما جبت بزاف. يهضر ولا شنو؟ عندي واحد يهضر، عندي واحد يهضر ما شاء الله، يهضر مسرح كاع. لاباس خوك مليح؟ الله الحمد لله، الله يبارك فيك اخويا. اصلا شوف افتح لي تشوف البياضه هذه. هاوليك البيض خاوتي، الله يبارك ما شاء الله. عادل بارك الله فيك. حبشي عمره 3 سنين هذا. ما شاء الله. هذا تاع couplage راه واجد. صعب ظن. شحال داير له السومه؟ داير له 6.5. Numéro téléphone؟ 07 91 24. 57 19. ما شاء الله. وين صافيك تدريسي وتبيع؟ اه. يا خلاص خونا يدريسي ويبيع. درسي لي يويو. دائما عنده ما شاء الله، même يويو. الله يبارك. يويو ناقص على بيع ماشي يدخل، بصح هاد الايام ان شاء الله بالك فيها. ان شاء الله. ها. بالك يدخل ان شاء الله. الله يحفظك فوق. بارك الله فيك. صحيح. او ال perruche القهوة. شحال تحسب فيه ال couple اخو؟ ال perruche 60000. 60000 الحبة. حبه 120. والله يبارك. لا. والكناري الموزايك هذا؟ مليون الكوبله. مليون كوبله ما شاء الله. ولا هنا؟ زيوريش 1200 كوبله. وهذا؟ 200 هذا 1200. ما شاء الله الله يبارك. وهذو ولا هنا؟ 500 في الحبة هذيك. 500 الحبة. numéro téléphone فوق. 0778 77 86 50 مكان براقي. الله يحفظك وبارك الله فيك، ربي يجيب السوق ان شاء الله. ان شاء الله. حبيبي طيب. او مهدي. هذا حبيبي طيب، ان شاء الله ربي يوفقه ان شاء الله. لا لا ارواح. بسم الله ما شاء الله. مخلطين. كاين perlé وكاين الحبشي وكاين face bleue. شحال تحسب فيهم؟ راني داير لهم 500,000 الواحد. اللي تحب تشريه تشريه. الله يبارك ما شاء الله. فروخه مازالهم صغار. لا كاين اللي واجدين وكاين اللي فروخه. الزوج التحتانيين فروخه عندهم شهر ونص. كاين هذوما واجدين porteur الكبار هذا ما شاء الله. كاين couple face bleu porteur face bleu. كاين هذاك السمر ما شاء الله. هذيك femelle ثاني واجدة. numéro téléphone 0657 34 86 12. الله يبارك ما شاء الله. الله يحفظك. عطيت واجدين الله يبارك ما شاء الله. عندك شحال يدير ال perlé هذا؟ عطاونا 470. 470 الحبة. الحبة ايه. ما شاء الله. شحال داير لهم سومه؟ 5.5. 5.5. ايه. ما شاء الله. وهذوك من اللي الحباشي؟ هذوك هذا face blanc حباشي. هذا face blanc حباشي تسليمه. ما شاء الله. شحال تحسب فيهم؟ 800. الله يبارك. حبه. لا في زوج. في زوج. ما شاء الله. numéro téléphone كل واحد و numéro واحد. صح. numéro تاع هذوما 05 52 43 67 67. الله يحفظك بارك الله. وال numéro تاع هذوك 05 60 38 31 65. الله يجيب لك الصحة. امين. الله يحفظك الله يبارك فيك. صحيح. الله يبارك فيك خويا. وهذه كفله؟ هذوك صغار شوية. مازالهم صغار. كاين هذو 200. انا شحال تحسب فيهم؟ 200,000 الحبة. الله يبارك. والمقنين؟ 400 ال femelle ما شاء الله. numéro téléphone؟ 097 10 39 8. الله يبارك. بارك فيك. الله يحفظك. ربي يجيب السوق ان شاء الله. وفيه الان وخادم في الشجرة ووالد ومخرج ولاده ثلاثة مليح. ال perruche هذا ال perruche هذا نعم. وشنو؟ عمره في العامين. les perruches هذا demi anglais. Demi anglais. ثم شابه 150 في الحبة. الله يبارك. شابه في من couleur. وهذا هذا ال bec croisé عنده عامين. او يغني ما شاء الله. السومه تاعو تاع البيع 150,000. الكناري؟ les canaris هنايا كاين les mosaïques، كاين satiné، كاين jazz وكاين l'ordinaire. فيهم الواجدين وفيهم اللي مازالوا. السومه؟ ال satiné 4.5 وال jazz وال ordinaire اللي واجدة 200,000 واللي جاية 150. وال calopsitte؟ ال calopsitte 700 كوبله. شابين. ولا هنا؟ كيف 150 هذوك. 50 les mâles و les femelles. ما شاء الله. وهذو معاه اللي كانوا. روح روح تبع تبع ما شنو شحال هذو؟ وهذو ما خالطه، هذو كاع فيهم défaut السومه 300. ما شاء الله. وهذاك هذا ordinaire épis panaché الله يبارك واجد. السومه تاعو 200 بال garantie واجد، او الساك تاعو مليح. الله يبارك. راكم تلقاوه لهنا في السوق كل جمعه. كل جمعه. كل جمعه ارواحوا تلقاوه في السوق. numéro téléphone ما عندوش كيفاش ما عندوش. الله يحفظك بارك الله فيك. شحال راهو لهنا؟ عندك ال faon وال gloster نبيعو فيه 600 سومه مهبوله كاع. ما شاء الله. والمكان باش يلقاونا في محل هشام صافي. ولا هنايا؟ هذا gloster local كيف كيف ماشي مشكل. سومه واحدة. سومه. numéro téléphone 05 50 15 30 83. الله يحفظك ربي. صح. المقنين طفرة la race. ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله كما راكم تشوفوا. لقينا شوية مشغول على كل حال. راهم يديروا 6 ملايين و200، وكاين هذو راهم يديروا 7 ملايين بال pipi. الحبة بال pipi. الحبة حاجة شابه. نعم روح لهذو حماديك خويا. كاين هذو في ال jaune 9 ملايين ونص الحبة. كاين هذا white cop tête blanche خادم ومصلح ب 8 ملايين، وكاين هذا ثاني ب 8 ملايين في ال white cop tête blanche ثاني. ما شاء الله. باقي 2020 ويخدم ما شاء الله. الله يبارك. ولا هنا عم اسماعيل؟ هذا بالقرجه دقيقة واحدة، هذا بال pipi. وعنده les ongles كاع بيوضه. هذا يدير 14 مليون ما شاء مع الله. هذا القرجه، هذا القرجه غير ما عندي واحد شهرين بعد زوج ولاده بالقرجه بعدهم 22 مليون ونص ما شاء الله. يدير 14. والاخرين كاين في ال major normal يديروا 4 ملايين و200. وهادو اللي هنا ورا هادو ثاني في ال emo يديروا 6 ملايين و200، وهذاك الاخر 6 ونص. ما شاء الله. هادو الزوج 6 ملايين و200 والاخر 6 ونص. الله يبارك ما شاء الله. هذا اخويا. ولا هنا ها هادو 400,000 الواحد. هادو زوج femelle ات وهذا mâle. الله يبارك. opale هيدا ما شاء الله. كاين ال satinée هيدا 600، وكاينه femelle في الالبينو في الزيوروت دير 2 ملايين و700 هيدا. وكاين الطاره كاين ب4 ونص، كاين ب5، كاين ب4، هم رايحين كاع الوجاده. كاين في ال double délicieux هايليك، كاين في ال brun هيدا في ال brun pasteur. روح نزيدو نروحو لهادو. كاين الطاره هذا في الكلاسيك، في الكلاسيك يدير 18، كاين هذا في ال brun يدير 33 الحبة. ما شاء الله. الله يبارك. وكاينين هذوك الكناري من هيه. الكناري من هيه كاين هذو يديروا كاين ب 500 وكاين ب 600. ما شاء الله. وكاين ال jaspe بال double délicieux deux couples يديروا 700 الحبة. الله يبارك. صح. وكاين مقانن تاع السبه. السبه شحال؟ ايوا كاين femelle هذه 4 ونص. الله يبارك. هاي ليك سلعه ما شاء الله. قول له سومتهم هذو شحال؟ هذو يديروا 6 ملايين و200. قال لي عملنا 7 ملايين. وعندك les mâles هذو 7 ونص، هام ليك الله يبارك. هذو كاع 7 ونص. الله يبارك ما شاء الله. هاي كاينه femelle هاي لك الله يبارك. ما شاء الله. 4 ونص. سلعة صحيحة ما هي مريضة ما والو. numéro téléphone؟ 045 35 14 38، 07 94 25 77 78. الله يحفظك على اسماعيل، بارك الله فيك. راك تلقى واحد عم اسماعيل غير الطفرة. الله يبارك ما شاء الله، ربي يحفظه، ربي يبارك له في السلعة وباركوا له خاوتي. الله يحفظكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الى هنا نصل الى نهاية هذا الفيديو. نتمنى ان شاء الله تبارطاجوا باش يلحق للناس كاع وتعمل فائدة. على كل حال رانا كملنا من عند عم اسماعيل الى فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.